كوكو عبدو. كوكو أميرة زوجي. سلام حبيب. كوكو نعيمة حبيبة ديالي. سلام مريم. ولا شوفوا ملي كيداير كلهم مطبع من الجهة ومن الجهة. كوكو جنة الله فردوس. ميرسي فاتي حبيبة. ميرسي علاء. ميرسي عزال نونو رحمة. فاتي سلام. كوكو أحمد. السلام عليكم أمل صديق. ميرسي سندس. ميرسي زبيدة. البنات كالعادة راكم عارفين واخا كنعاودها كل لايف. اللي مولفه كتبارطاجي اللايف دي جروب تبارطاجيه كوم داب. مابقاش نعاود نشرح لكم لان كاين شي بنات اللي كنا كنفهموا في هادشي، كاين شي بنات اللي كيعرفوا اللايف ديالي غير في الجروبات دونك ما تعرفش تدخل لاباج. دونك اللي عافاكم البنات اللي بارطاجات في شي جروب تكتب سميت الجروب اللي بارطاجات فيه، ومن بعد اللي كتفرج في شي جروب تجي تكتب لنا سميت الجروب اللي كتفرج منه باش نشوفوا شكون اللي معنا اكثر. فهادشي صافي حبيبه صافي. يلاه بديت كنبرا شويه. شتي راه هذيك النهار كانت منفوخه دابا راه حمراء بدات كتسيكاتريزي. ميرسي ارسو لانا ليال. شويه ساره شويه راه كيبان لك فمي كله حاجه حاله. ميس توكين وذ يو. تحب لي ميس جونغ بحال ما دوموازيل. كالعاده نتسناو نوصلوا ل1000 باش نبداو. سلام مينا. اخ الله ما فهمتش واش ضربكي البرد. كانت فيها سميتو سخانه، حبوبه ديال السخانه خلات لي راسي كاتريس. راه كتبت لكم فاتي قلت لكم راني كنت مريضه. راه شحال هادي 2 سيمانات ولا فايت 2 سيمانات وانا حالتي حاله فمي كان كله مريض ليا. دابا عاد يلاه بدا كيبرى ليا شويه. ديرت البارطاج المغربي اجمل وكيد المغربيات. ميرسي مريم حبيبه ميرسي. راه كاين البنات اللي معروفين دائما كيبارطاجيو اللايف. جو فو ريميرسي بوكو بوكو. راه بلا بكم راه ما كاين لا لايف لا حتى شي حاجه. سيما حبيبه توت لي زانفورماسيون على لي لونتي غادي تدخلي لاباج غادي تلقايهم. كاين بوست على قدو خاصك تهبطي شويه. ها توتوريال كامل يا اختي. ولا حتى الشهر انا عندي وكان عندي دي زيدين ندير لكم دي توتوريال ما عنديش. كوكو امنيه. كوكو زهيره. هاد الساعه مريم بوحدها لي بارطاجات. مرحبا بناس فلسطين. براني يا بوسي. chercher سبحان الله j'ai trouvé déjà en direct. وراه قلت لكم ساعه تعطلت عليكم 11 دقائق. منيح فهمت انك كنتي مريضه. سلامتك. ميرسي شكرا حبيبه. انا بارطاجيت لك بزاف الجروبات. ميرسي زهيره حبيبه. وجروب ما عقلتش على سميتو ما بغيتش نغلط على سميت الجروب. عجوزتي وسلافاتي وما داروا فيا. هادشي اللي عقلت عليه. سي ان جروب الجيريان جو سي كو فيه بزاف البنات متبعيني. ميرسي فاتي حبيبه. ديما تنجي مع الطفل لايف ديالك. دابا جيت معاه. مروان زعما باغي تشوف الماكياج. انت حشتي البوله. هي البوله العوجه اللي توحشوها. عارفه توحشتوا البوله العوجه هي راه مازال عوجه. راه كنت غادي نقادو خليتها عوجه على ودكم. ملي كانت المشاغبات هاجر وفاء وخواتاتهم. ميرسي هاجر حبيبه. ميرسي. لا زهيره راني شفت من بعد راه باسكو كاين امتي ديكالاج. جروب المغربيات خاص بالحياه الزوجيه. داكوغ. Hi, I don't understand your language. I'm so sorry, Mohammed, but the majority of the people that follow me, that watch my videos, they speak Arabic, and very little part of them speak French, and then like those who speak English are like counted by the tens. So I'm sorry. Coucou Bella.
نبداو البنات. واقيلا ياك واخا عرفتي شنو الماكياج ديالي يلاه جبدتو باسكو راكم عارفين الا كنت عند ماريا ديت معايا قشاوشي كلهم. جو فيان دو تو ريميتر في ما كوافيز. جو سي با سور في داكشي كل بلاصه فين محطوطه، ولكن اتصبروا معايا راه دائما مرونه. ميرسي انام. كونتي سا. دونك كيما قلنا اليوم كيما كالعاده درنا لو سونداج. كنت باغا نجرب لو تروك ان بو فو ديال لا بتيت كورون بلي باييت ولا ان تروك بران تو سامبل افيك دو بلو تحت العين. لا بليبار بغاو لو بران افيك دو بلو. اون فا فير سا. هادي 4 سنين باش كنت في داري والله ما قديناها. واش شتي انا بدات دابا المكياج ايناس. ميرسي امينه حبيبه. ميرسي. كوكو هرموسه. الوغ غادي نبداو كالعاده بالعوينات. ميم سي اون ني با اوبليجي ملي كيكون ان ماكياج اللي لي كولور فوق العينين ما كيكونوش فونسي بزاف، يعني ما عندكش ان ريسك يطيح لك الفوند الفاغا بوبيغ على حناكك. تي با اوبليجي تبداي بعينيك. مي انا ولفت نبدا دائما بعينيا كومسا تكوني سيغ. انتي مو حلوه بدون مكياج. مو حلوه بدون مكياج. انا جوع بدون مكياج. كاين مشكل. بدري لي كيدخلوا يتفرجوا هاني ما كاين مشكل. الوغ كم داب راه حاطه لكم وفتا بالنسبه للبنات اللي كيسولوا على لي برايمر راه حاطه لكم توت ان بوست على لي برايمر. هذا ديال اللي كندير العينين ديال اوربان ديكاي. كاينين لي برايمر اللي كيكونوا شويه مزيتين، هذا كينشف فريمون ناشف. Please speak English. I can't speak English just for you and the others don't understand. Merci, c'est gentil. Alors j'applique un peu moins. انا دائما كنطلع البرايمر ديالي sur toute la surface باسكو حتى الا ما طلعتوش بارتو دي فوا كيجيني لو ديغرادي ما كيصدقش مزيان. خاصني نمسح يديا باسكو فين درت لي لانجيت ونديرو هذا. ميرسي اميمه. ما مش ممكن الخاصه راه كنقولها لكم دابا من هذا المنبر انايا في اللايف. الانبوكس ماشي ديال التعارف، لاباج ماشي ديال التعارف، لاباج ديال الماكياج وبس. فهمها ما تفهمهاش غير هكا. ميرسي ديامون نوار. الا كاينين شي بنات اللي بغاوني نبقى نشرح شاك بانسو نهزو نشرح اكزاكتومون واش كيصلاح، كتبوا لي في لي كومونتير انفو بانسو. الا بانوا لي يطلعوا بزاف لي كومونتير فيه انفو بانسو اللي غادي نهزو غادي نشرح لكم لاش كيصلاح اكزاكتومون وشنو الخاصيات ديالو. الانستغرام بحالو بحال لاباج غيسي بيوتي. سهام. بعلواش داير لنا سبام. ميرسي الهام. الوغ دائما كنبدا انايا بالهايلايت تحت حجباني باسكو سا مفاسيليت لو ديغرادي و فيت فيك كنخدم دائما من الفوق لتحت. دائما كنبدا بشويه الهايلايت تحت حجباني. بور لي ريد اشيماء خاصك ما ديريش لي فون دو تان كي سون ترو كوفرون باسكو كيزيدو يبينوا لا بو ناشفه. خدي ان تروك كي ليجي ولابليكاسيون ديالك تكون خفيفه ما تكونش ثقيله بزاف. الوغ كوم داب الهايلايت ديال البيكا المونستون. الوغ غادي ناخذ لو بانسو اللي كنستعملو دائما فيك ما كنبغيش نحط بزاف يبان بزاف ديال البرودوي على
على هاد الجهه اللي كنبغي يجي خفيف كناخذ ان بانسو اللي ماشي شوف ملي كندوز صبعي كيتحرك ماشي مزيرين لي بوال مع بعضياتهم مطلوقين. اي بي سكو جيم بيان سي كو فيه هاد لو بتي طونغل هكا باش كيتبع لا كوربور ديال الحاجب باش كيجي معاها نيشان. دونك كنهز شويه بحال هكا كنحط شويه باسكو ما حد البانسو كيكونوا لي بوال مزيرين مع بعضياتهم ما حدو كيحط بزاف د لو برودوي. داكشي علاش ملي كنكونوا كنديروا ديغرادي كناخذوا ان بانسو اللي فيه زغيبات مفرقين، وملي كتكوني باغا تحطي هنايا كتاخدي ان بانسو اللي بلا يعني كاع لي بوال قراب لبعضياتهم. ميرسي البنات. الوغ اون فوا سي في انا بالنسبه ليا اهم بانسو غادي يكون عندك في بالنسبه ليا اهم بانسو اللي غادي يكون عندك في لي بانسو ديال كاع كنقولوا بانسو بالعربيه فرشات بحال فرشات الاسنان ما نعرفت. المهم ليك اهم حاجه هما هادو اللي كيكونوا البلندينغ براش، هو اللي كديري به داك الدمج ديال العربيه مشات الدمج ديال الالوان هنايا، يعني خاصو يكون خفيف كما قلت لكم. تو فوايي لي بوال ماشي مجموعين. بغيت نوريكم الفرق مثلا. شفتوا هذا لي بوال كلهم ماشي قاصح باسكو لي بوال كلهم مجموعين. هذا خفيف، هذا اللي كتخدمي به ديغرادي ديال عينيك. انايا شنو كندير عندي هذا ما عمري ما كنحطو في ان كولور فونسي ديريكتومون، كنخليه اغلبيه الوقت نقي غير باش كنخلط به اللوان. عندي هذا وعندي هذا حتى هو هذا شويه صغير عليه، لا لاحظتوا في لو بو ديال البانسو هذا شويه صغير. هذا كنديرو في لي كولور ان بو فونسي، هذا كنحط به لي كولور ديريكتومون. وعندي ان اوتر ديال ماك حتى هو تقريبا بحال هذا. عندي هذا حتى لاحظتوا هذا اللي كندير فيه الكحل باسكو لي بانسو عاوتاني الا تغسلوا بزاف ما مزيانش كيخسروا، سورتو الا كان ان بوال ناتوريل. مازال هادو اللي كيكونوا سانتيتيك يعني الزغبه ماشي طبيعيه ماشي ديال من حيوان ولا شي حاجه تقدري تغسليها ترونكيل. اما لي بوال اللي كيكونوا طبيعيين يعني دي بوال دانيمال ما حدك تغسليهم وحدهم هما كيخسروا. الوغ جو برون مون سيغما، هذا راه سيغما لو او 40 ديال سيغما. انتي ماشي شابه بوين في لا وي انا خايبه تنوصل لها هالات السوداء حاجه بحاجه. ما كيتقلوش عليا لا دو تو. الوغ غادي ناخذ لا شوكولات بار. بالنسبه للبنات لي زوم لي طون مارون لي طون كي سون ان بو نوتر تقدري تاخدي هاد لا شوكولات بار باسكو فيها بزاف ديال لي مارون وفيها كيلكو كولور كي سون ان بو بلوس فان. الوغ غادي ناخذ هاد لا كولور هادي دائما كما كنقول لكم بانسو دائما تشديه من لو بو ما تشديش ما تقربيش بزاف، دائما شديه من لو بو وما عمرك ما توركي على لابو ديالك غير بشويه. ميرسي ياسمين. منى الا كان كي عندك الجفون عندك هنايا كيتجمع لك البرودوي يعني ما كديريش البرايمر ديالك. في الديغرادي ديال العينين هنا الفوق اللهم ديري بشويه بشويه ولا ديري بزاف وتوحلي فيه. ميرسي كوثر حبيبه. ميرسي داين ميرسي ميري ميرسي. شحال وحده كتقول لي كتعطلي انا ملي كندير الدمج الالوان ما كيدمجوش ليا مزيان. راه سي نورمال الا بغيتي تدمجي الالوان خاصك تاخدي الوقت. البنات نديرو ان بوتي سونداج كل وحده تقولنا اين جروب لقات فيه اللايف.
احسن هذا. غني اسمان ما كنديرش لي برودوي pour me rendre jolie c'est parce que j'adore ça. ماشي اي وحده درت المكياج باش تزيان ليك، ماشي اي وحده نطلات وجهها باش تشوفيها وتقول عليها انت زوينه. alors دابا غادي ناخذ ان مارون ان بو بلو فونسي هذا لا باليت، غادي ناخذ نبدل البانسو، غادي ناخذ اللي قلت لكم كنهز به لي برودوي فونسي، وكنحطو ان تو بتي بو شويه لتحت من هذاك الاخر اللي درت. اون فوا كنحط البرودوي ديالي نقدر نعاود نهز لوطخ بانسو ونخلط اللون. ميرسي امل حنين، ميرسي. Can you come closer? I can zoom in. هكا احسن البنات. ميرسي منى حبيبه. Merci Mélie, c'est gentil. Merci Asil, Anis, Nasmi ديالكم. فاطمه الزهراء حبيبه كانت فيا سخانه في فمي. ميرسي بيبيشا. Je fais la même chose de l'autre côté. VIP بوج مرحبا بكم. الا لاحظتوا جو مي جامي ترو دو بريسيون، غير بشويه باسكو الا درتي بزاف ديال لا بريسيون كنقولوا بريسيون بالعربيه بريسيون. والله تمشات ليا لا بريسيون بالعربيه، خاصني نلقاها. الضغط فوالا، الله تعقلتي لها. الا درتي الضغط بزاف بالبانسو ديالك على لابو ديالك، كلشي قلتو بالفرنسي مورا. وي المهم الا ورقتي بزاف ما كيتخلطوش لك الوان. اوكي دابا خاصني ان مارون ان بو بلو فونسي، غادي نمشي لهاد لو مارون هذا اللي جاي في لو بوين. راه لقيتها سميره، بقيت كنفكر حتى لقيتها. لولي بوب سي لا باز. وي لا مازال فيها سخانه. الماكياج فسرا سيري للسيفورا، عندهم كلشي سيفورا. مرحبا بك عويشه. ميرسي جيهان سيكوب. عندك الشعر يهبل بليز وصفات شد. حنان كنقولها لكم دائما،
تبقاو تطليو شعركم في الوصفات. ماشي راه الوحده اللي جايه كتخلط خلطه دانون مع بيضه في دارها راه الا اوكين اكسبيرتيز، راه ما قريتي شي حاجه على الشعر اللي انت غير حطات لك بوست تبعيه. انا كنقول لكم انا ما كندير حتى شي وصفه، دونك ماشي غادي جات قالت لك طلي هادي مع هادي مع هادي دو ديريها لشعرك. ليلى راه قلت لكم جاتني سخانه ودابا راه كصبره وعيشه، راه جاوبناك. ميرسي سنة سعيدة تو aussi شاهناز. ولو عندك الفقرة في لاباج اختي راه اش غادي نقولك. اوكي دابا غادي ندوزو لي بانسو ديال لا بوبيير موبيل. هاد لا بوبيير موبيل هاد الجهه هادي العكس ديال الفوق، خاص يكون البانسو لي بوال قراب لبعضياتهم ومجموعين مع بعضياتهم. نون جو با فير دو سموكي. Alors, donc on va prendre plutôt un pinceau اللي بحال هكا اللي كيبان لك كتشوف هنا الجهه لي بوال مجموعين مع بعضياتهم. Alors, je vais commencer avec quelque chose un peu comme ça. هاد اللون هذا مازال خدامه غير بالشوكليت بار البنات. حطيتو غير في لو سونتر. دابا راه كنحط البرودوي ما كندمجهمش. يا با دو سوسي ماريا سي با غراف. toutes les informations على لي لونتي غادي تمشيو لاباج، غادي تطلعوا شويه تهبطوا شويه تقلبوا واحد ميم با 10 ديال الثواني غادي يطلع لكم البوست فيه كاع لي ديتاي على لي لونتي. دونك maintenant je vais aller vers une couleur un peu plus claire mais بانوا لي كاع الالوان اللي هنايا ils sont pas assez clairs pour moi. دونك غادي نمشي نشوف حاجه اخرى. quoi comme palette. غادي نشوف لا فايس ديال Urban Decay. non plus. alors Blue Sapphire, je peux essayer ça ou le pink. Là غادي نبقى dans les dorés. ah oui je sais ce que je vais prendre. غادي ناخذ الاندروجيني ديال جيفري ستار هادي وغادي ناخذ هاد لو دوري هذا اللي هنا شفتوا.
الوغ دابا غادي نرجع لو كوين انترن وغادي ناخذ هاد ديجا فيو، غادي نخدمو ان تو بتي بو نشوف سكو سافا دوني. قال لي راسي ديري. الوغ شيرش ان اوتر بانسو بلا. يلا كنت هزيت واحد. امين انت اللي غادي تمشي للجنه بهاد الهضره، تبارك الله عليك ونعمه. الرجال داخل عند وحده كدير الماكياج باش يقول لها سيري تغلا، سيري تضعفي، ديري الريجيم. اخويا انت اللي غادي تمشي للجنه، ما حنا غادي ناخذ لو ديجا فيو ان اوتر بانسو بلا. لا ما غادي نبلوكي حد. Where do you live? In Switzerland. بالنسبه للبنات اللي كيسولوا على لي برودوي كسوا ديال لو طان ولا ديال برايمر ولا لي لونتي ولا الحجبان، كما قلت لكم راه كلشي كاين في لاباج. غادي شوفي سيري قلبي شويه في لي بوست راه غادي يبان لك. الوغ غادي ناخذ لو ميم بانسو من الجهه الاخرى باش نديغرادي ان بو ما كولور هنا. دابا غادي نعاود جو في ريكروزي هنايا، غادي نعاود ندير لو بران فونسي. الوغ فينا هو هضري معاهم شرموله. عجباتكم شرموله ياكم؟ لا خليونا نديرو عقلنا، خليونا. غادي نعاود ناخذ الشوكولات بار. فينا هي ها ملكه جات، ها ملكه جات، ها ملكه جات تغربلكم. pour les filles le jour où je trouverai un produit اللي واعر للشعر غادي نقولها لكم، مي pour l'instant راه بلاتو راه ما كندير حتى شي حاجه اللي سبيسيال. الوغ العينين غادي نخليهم ترونكيل هاد الساعه هادي كالعاده. اللي حافظين معايا طاح كلشي تهرس صافي سدينا، ما بقينا غنديرو بو ماكياج، كلشي طاح صافي، كل يحط التليفون. غادي ندير البرايمر العينيه لوجهي. جو فير مون فيزاج، عاد نكمل العينيه. جاسين اخويا خليتك انت تطلعي لوجهك. برايمر ديال اوربان ديكاي كوم داب، حتى هو راه محطوط في البوست. الله اكبر. وجهي كنقيسو كيولي مطيشه. about smoky eyes thing. I already did that, Doha. If you go down in the page, just scroll a bit down. The video of me doing the smoky look is already there. خليته محطوط اللايف ديال سموكي. ميرسي فوفول. دابا الزوم ما نقدرش وانا كندير وجهي بلاصه، نقدر نحاول ندفع التليفون شويه هكا. هكا مزيان.
بيوتي بلندر مفزقاه ديجا. غادي ناخذ الفون دو تان، ما عرفتش واش باقي عندي شي قطيره في هاد البورن ديس واي، ديو معايا ديجا لا ديرنيير فوا كان قرب ناري قرب يكمل صافي. غادي نحلو، كاين مشكل ما نضيفوش في القطيرات الاخرين. عندي دوطخ ولكن ولفت هذا بورن ديس واي ديال تو فيس، راه حتى هو محطوط بالثمن وكلشي. ميرسي كوثر. البرايمر حتى هو راه محطوط في البوست، سي البرايمر ديال لابو غراس ديال البشره الدهنيه من اوربان ديكاي. والفون دو تان، فون دو تان بالعربيه، فون دو تان، فون دو تان من تو فيست سميتو بورن ديس واي. اللون ديالي هو نود، وراه شحال من بنت مورا ما كتشوف لي لايف ديالي مشات شراتو ورجعات قالت لي فرانشمون ايلي بيان. اغلبيه كيقولوا عليه ايلي با مال باسكو ما كيتقلش على الوجه. Les produits تاعك naturel pour peau sensible. انا نورمالمون لا بو ديالي elle est sensible وما عنديش aucun problème مع هذا ديال تو فيست. اوكي غادي نديرو الكونسيلر كوم داب. كناخذ هذا ديال اسونس رخيص، il est même pas cher. ديال هذا عندي ديال انغلوت غالي، il est pas aussi bien que هذا. انغلوت فاش مشيت عندهم كانوا عطاوني نجرب ديالهم، سي با بوغ اوتون عطاوني برودوي غادي نقول لكم راه فوالا. هذا ديال اسونس واقيلا داير شي 30 درهم ولا ما عرفتش هذا المغرب. توب. راه حتى هو حاط السميه ديالو كامله ومنين تاخدوه الا كتاخدوا لي كتشريو مكياج اون لين تبقاو تقولوا لي باش نبقى نقلب لكم على لي ليان ديال الفري برودوي ونحطوا لكم. Sarita, les lentilles, toutes les informations, الثمن واللون والماركه و tout ce que tu veux, les informations كلهم محطوطين في بوست. كنقول لكم هاد الناس ملي تكملوا اللايف خذوا دقيقه من الوقت ديالكم وسيروا لاباج وبقاو طلعوا على لي بوست شوفوا راه كيف فيهم دي انفورماسيون tout ce que vous voulez. مشكله ما كديروش vous faites pas attention au post. بانسو ما عرفتش كوا بروندر. ريما سيغما زوينين، عندك سيغما ومورفي باسكو الثمن شويه ما مغاليش بزاف، طاح ليا كلشي تاني. الثمن il est pas très cher et puis franchement ils sont bien. Je te déconseille تمشي تانفيستي في ان سيت ديال ماك باسكو سي تري شير، ولا كنتي اوطون كو جونغ ماشي بروفيسيونيل ما عندك علاش تضيعي فلوسك.
فون دو تان من تو فيس سميتو بورن ذيس واي لون نود. اوكي غادي ناخد لا بودغ اللي بغي. الا لقيتها الا ما لقيتهاش بلاش، ما لقيتهاش بلاش. غادي ندير ان شاء الله لا بودغ ديالي من لا باليت شيدن لايت ديال كاتوندي. ميرسي عائشه. الوغ غادي ناخد هذا سي البلو كلير il est un peu rosé. alors le pinceau ديالي الاخر خامس ناخد ان اوتر، ناخد ان اوتر بيوتي بلندر من غير اللي استعملت به في تو سكي ليكيد. البانسو الاخر اللي كنحط به نورمالمون سي ان اوتر برودوي. معليش درت 3 طون باسكو من بعد كنحيدو افيك الفار بوبيير. ما كنعرفش فين خاصني ندير هذاك لو تري. كتهضري على الكات كريس باسكو انا ما دايراش الكات كريس دابا، انتهت مده صلاحيتك. ماريا البنات ماجد ça me fait plaisir. هيا بي ار اش ça me fait plaisir. وينك يا حبيبه هاديري لنا الخاطر انا ما يمكنش. شوفي البنات انا نقول لكم واحد الحاجه، الا بديت كنقرا كلشي راه غادي نحبس المكياج، ما غنبقى ندير حتى شي حاجه. فهمتي راه كنجلس نقرا لي كومونتير، غادي نجلس ما كندير حتى شي حاجه. غادي نوض بنادم يقول لك احقا كطولي. سيكاتريس فوجي اش من فون دو تان اللي غادي يغطيها. جربي ديرما بلند، ديرما بلند ولا ديرما كول، ولكن اسي وشوفي مع الديرماتولوج ديالك واش يمكن لك تنقصي منها افيك دي بيلينغ شيميك ولا شي حاجه. الوغ غادي نرجع لا ميم باليت. غادي ناخذ هاد لا كولور الوسطانيه افيك ان غرو بانسو باش ندير الكونتورينغ. هلو بيبيات، هلو غلامورا انجل. اول حاجه كالعاده الشحيمات نحيدوهم، نطيحو 5 كيلو بالمكياج. عمليه ديال النصب والاحتيال. يقول لك خداعه الشعب، حنا كنحيدو. اللي فينا اللي قالت لي ديري الريجيم، ها انا كندير الريجيم. ها انت اختي شوفي الريجيم شحال زين فن الريجيم. جو بارل لا ليميت دو فار بوبيير، ما كنعرفش فين خاصو يوقف. داكشي علاش حيت كنقول لكم دائما كندير الهايلايت هو الاولاني باش ما نبقاش طالعه، ما نبقاش غير سارحه. المهم كملوا عمليه النصب والاحتيال. ها هو الريجيم. ها ميرسي انيسه. شيدن لايت ديال كيت فاندي. كاو هيا جات، هيا جات. جمعوا ريوسكم كاو رجعت. pour la façon de tracer l'eyeliner please. d'accord ok. المكياج لا دينا لا قلنا لكم عمليه نصب والاحتيال. كذبوا عليكم. سبحان الله سبحان رجل يجي يشوفك عندك البقاص فوق العينين، عينيك كيتبريي وكيسحب له الزاديتي بحال هكاك. زعما مساكن كنضحكوا عليكم بصح. كيشوف عندنا الخضر والصفر فوق العينين كيقول لك ضحكوا علينا. بصح عندكم بصح اش غادي نقول لك؟ واش انا غادي نتناقش بنادم يسحب له الزاديتي بالزرق فوق عينيك؟ غاديش تناقشي معاه. فاغا بوبيير مليح. كاسكو تو مكونساي؟ على حسب لا فورم د العين ديالك عابير. This is just a big kabuki brush. بانسو كبير. سينون كتقدر الا كنت كندير الكونتورينغ كريم كنستعمل هذا ديال مورفي سي لو جي 30. سلمي على ماماك ماما زهره. لا ميم شوز. الكونتور ما كنبغيش نرسم اون لين وعاد نخلطها باسكو سي ترو دور. Niki la youtubeuse. Merci Zineb. Je l'adore, je trouve qu'elle fait du magnifique travail.
جونتيمون بشويه عليك، ما تحطيش اون كولور ترو فونسي عاوتاني، باسكو كاين اللي كيبانوا لك بحال شادين الصباغه وراسمين جوج خطوطه في وجههم وخارجين بهم. بون سي سي سكو تو ام ايكوت ليبر توا فهم كو تو، ولكن جو بريفير انا بيرسونيلمون كون سي ان بو بلو ليجي. كضحكي على راسك ماشي كضحكي علينا، الصراحه راه كنضحك عليك زعما ما نكذبش عليك، راه كنضحك عليك. اللي جالس في جماعه العيالات وجالس كدوي على الماكياج راه نضحك عليك. هذا كتفوجوا لي. لا انا ماشي بنت المحمديه، ربط. علاش هادشي كامل قالها لي هذا؟ كنا جالسين عتاجه قال لي نوضت لك مرتك. كونسونطراو معايا. المشكله العويصه، واحد الانسانه قالت لي عندك مشكله ديال السنطيحه العويصه كالعاده. المشكله العويصه التليفون بدا كيطيح تا هو بدا كيلاشي. ميرسي حنان. راه دابا بسيطه بلاتي، غادي نطلي لك الزرق والخضر لتحت، ما غاديش يبقى بسيط. خدع الرجال، خدع الرجال، صافي داكشي اللي كاين. خرج قبل ما نخدعك عبد البسط باسطي. خرج قبل ما نخدعك. ميرسي ايا حبيبه. سنطيحه كالعاده. ميرسي زيزو. قولي سلام روان. سلام روان، وما غاديش نعاود نقول سلام حتى شي حد، لان كاع اللي عندنا شي وليد كتجيبوا لي قولي لي السلام. صافي اختي عندي السنطيحه العويصه خاصني نحيدوها. ميرسي لامباردي نينا ديجولي. كملوا عمليه نصبوا الحتيال. وكان المكياج نصبوا الحتيال كيفاش راهم بلوكاو ليا لاباج. دابا غادي نحيد كيما قلت لكم، درت بزاف ديال لابودغ تحت عينيا. ميرسي سميره. غادي نحيد لاكسي جونتيمون، نديرو شويه د الكونتور النيف، واخا ما كنعرفش ليه. غادي نزقل عارفه راسي غادي نزقل، ولكن معليش نجربو، كاين حتى شي مشكل. شوفوا هذا واش فيه شي حاجه، فيه والو. خديجه هاجر. الوغ نشوفوا. غادي ناخذ هاد لا كولور هادي من كوكو كونتور ديال تو فيس. صافي حبيبه راه كنضحكوا. واحد السيده المهم شحال هادي قالتها ليا وبقينا شادين فيها حنا كنضحكوا صافي. faut pas oublier que les plus grands top modèles في العالم عندهم السنطيحه. قلت لكم اللي فيه ماشي ديال الكونتورينغ. ميرسي ساره. اوكي غادي نحيد ليكسي ديال البرودوي. زعما تقاد النيف ما كيتقادش عندي انايا بالكونتورينغ، مي عارف النيف عندي. تيوا غابا شو بلو غابا او فيت جو فيون ان سويس. تنقول ان فرنسا ما كنكذب عليك، راه اذا كنت غنكذب عليك. الوغ نيكست الضاويه. غادي نشعلوا الضوء، غادي يعيطوا لي رضا يقولوا لي عندك اكس ديال الضوء، ولكن ما كاين مشكل. غادي ناخذ الهايلايت ديال بيكا كنضرب ولي درت تحت عينيا. The foundation name is Born This Way from Too Faced. Moonstone ديال بيكا.
شويه، ملي كنقول شويه هي بزاف. بانسو هذا ديال ريل تكنيكس، رحاب. شتي كنقول لكم شويه هي بزاف، ما تدويوش معايا. الهايلايت ديالي ندير به ما بغيت. J'admire ton taf pour être proche aussi. Merci pour le conseil. C'est juste que je sais que le concombre ça fait des merveilles, ouais, parce que je fais un peu les choses là, spontanément, donc le temps de se préparer et tout. هو الظن شعر غادي نديرو شي ديال الظهنه. En tout cas, tu fais peur avec le maquillage. شمس حبيبه، انت اللي فنه، انت اللي without ميك ولا بالميك اب ولا تطفيق غزاله يا اختي، بحالك بحال ترابيك فنه. سنطيحه هي سنطيحه هي لو فرون. وي بغيتي تهضري على العينين ناعسين. مزهله ولا مزهله؟ شويه هنا شويه هنا. غادي ندير في الكخ د العين. ميرسي. Voilà. Merci Wessal. Merci Dylan les Lubna, c'est gentil حبيبه ديالي. C'est le même, c'est le highlight, le moonstone ديال بيكا. اوكي غادي نطلعوا شويه السر، ما يسمى بالفخاشو. الفراجو ديال تو فيست بابا دونت بليتش فينا هو البانسو بالفخاشو. عقلتوا الناس على مولاد البانسو؟ ما لقيتش البانسو بالفخاشو، غادي ناخذ لا لقيت البانسو بالفخاشو. غادي ناخذ شويه. ميرسي سي جونتي. شي بزاف باسكو تا هو فيه الهايلايت تا هو كيبري. بغيتي تشوفي الهايلايت؟ ها هو الهايلايت، راه تا هو حطاه في البوست. كملنا دابا الوجه، ناري ظهري. About primer, the primer is something that you use like to make the surface of your skin flat, because we have natural bumps and like little holes in the skin, the pores, and when you apply your makeup sometimes the foundation doesn't go all the way, it just sits on the highest points, so you could see like the actual holes in your skin. So like you have multiple primers, you have like for dry skin, for oily skin, for mixed skin, for normal skin. Just make sure to get the one that goes with your skin, and you always apply it after applying your hydrating cream. Wait a couple of minutes, like I would say 5 to 10 minutes, like give it the time to get into your skin, then you use your primer, then go and use your foundation. غادي نحيد الطربيعه لان ظهري تكوانسه ليا. ناري شرفت البنات، شرفتوني بلا وقتي خلاتي غامض. جاوبيني ناري تعصبت ليا. ميرسي. Alors, ce que je vais faire maintenant, غادي نكمل تحت عينيا. خاصني الزرق وخاصني الخضر، دابا فينا والزرق وفينا والخضر. ورا نسيت شحال من حاجه كالعاده. مريا هانيه مولات البانسو هذيك، جو سوي با تا كوبين، هذيك من المحاربين القدماء هذيك.
جامي تخدمي عينيك وما تحطيش الماسكارا. اختي باش بدلك كملت كي باغا تزربي عليا. ميرسي ماني. الوغ كاين شي زرق هنا يحمر الوجه، لا كاين خضر اللي يحمر الوجه، ولكن ما غاديش نبداو بالخضر، نخلي هذه دو كوتي. ماشي قلم، سي الحجبان درت ليهم ان جيل ديال ميك اب فور ايفر سميتو لاكوا برا، وراه حتى هو محطوط التصويره ديالو في لاباج. راه سمعت كماليه ماشي هادي. كوكو لالي، فين هي هاد الباليطه ديال مورفي؟ هي دايره في يدي وكتقلب عليها. الوغ غادي نبدا بلو كي فونسي، يعني هذا غادي نبدا ان تو بتي بو في الكوان اكسترن. What you are a girl Ampo, we have pretty girls. Mariam, that's so sweet of you. I'm actually Moroccan. I grew up in Rabat, in the capital city. Alors je vais prendre un petit pinceau. Il faut qu'il soit petit hein, باش نحط لو برودوي على راحتي ومن بعد نخدمو. فين هو ها هو je vais le nettoyer. Merci Raja. Merci حبيبة منينة. You are the first Moroccan girl who can speak very good English. Oh my god, I'm so surprised about this. Asma, that's so not true. We have so I think we have it's easier for us to speak other languages because Arabic we have the a, we have the kha. You know, our tongues are already a bit. How can I say it? We move it in ways that others don't. So. فون دو تان مزيان. بورن دو سويد ديال تو فيس. ايوا جاوبيني بروحدة في حياتك حبيبه، انا ساكنه في سويسرا. الوغ تو بيتي بانسو وغادي ناخد هاد لو بلو هذا من الرباط. انا علاش لازمك تقبلي الانتقادات كما تقبلي المدح؟ وشتيني داعياهم، شتيني عايرتهم، ديروا خدامه كنضحك مع بنات. Je fais la même chose de l'autre côté. هادي لا باليت ديال مورفي، هادي ديال مورفي. ميرسي. ما تخافوش البنات، ما تنساوش كاين واحد النوع ديال الانسان اللي كتكون مثقفه ولا اللي كانت كيشوف راسو ما غاديش يزطط راسو معاها الى ان نيفو انتيليكتويال واحد شويه طالع عليه، كيجي ارتباك داخلي. كاين هو شنو هي لا رياكسيون ناتوريل ديالو، كينوض يقول عليك عاهره، ماشي مشكل. غادي ناخذ هاد لو بلو هذا سي ان بو بلو كلير. ميرسي كريمه. fond de teint c'est Born This Way ديال Too Faced. Why are people cooking on sad face? Does this tutorial look sad in any way? No, it's not about that. They are sending hate towards me. It doesn't make them sad, it makes them angry. It makes them angry to see an independent woman daring, an Arab woman daring to put on makeup in front of thousands of people. They will not understand that, and they would never understand that. That's completely fine by me. I don't want to be cool with everybody. I just want to be able to do what I want to do and be free doing it. That's all. Merci لمسة حنان حبيبة. Alors غادي نزيد شوية هنا. يد الكلف البنات جي با دانفورماسيون. الطبلة عندي مرونة.
I didn't degrade Moroccans. I spoke about a certain part of men, and it saddens me to see a woman criticizing other women, fellow Moroccan women, over some men just to look cute for them on the Facebook. I find it really sad, because I didn't insult nobody. I'm talking about those who come to me to insult me just for the fact that I'm showing my face, putting on makeup, and nobody, objectively speaking, can say that what I'm doing is something bad. So it makes me sad in my heart to see that a woman عربية بحالي بحالها باغا تبان على ظهري. alors que ما كندير لها حتى شي حاجه. ما كنعاير حد، ما كنجبد حد، ولكن شغلك هذاك حياتك هذيك وديري فيها ما بغيتي. تحيد الشعر من الوجه، ما عرفتش والله ما عرفت. alors je vais prendre هاد لا كولور هادي من لا فايس. باغا بيو والو. ميرسي نزار، ميرسي نزار رايان. alors je vais travailler من le coin interne entre le B. Camellia, it's okay. كاينين بزاف. And if I start like spending time blocking them, they win. Merci les filles. C'est un vert très très clair. درت du bleu et du vert. D'abord غادي نحاول نخدمو gentiment avec un pinceau. عينتو ليا البانسو. The Instagram account is Rizzy Beauty بحالو بحال لا باج. غادي ناخد نعاود ناخد لو بيتي بانسو. غادي ناخد ان بلو فرونسي هاد المره. ميرسي البنات. غادي ناخد ان بلو فرونسي وغادي نديرو فريمون فلوغا ديال العين. Alors, je vais refaire mon petit dégradé. Morphe, c'est la 35S. Je vais pas là. 35S. ما بيناش.
دابا غادي نعاود ناخذ البيوتي بلندر اللي درت فيه لا بودغ الى لقيتو. ماشي هذا ماشي هذا ماشي هذا، او هو هذا. الوغ غادي نرجع لاباليت فين هي. اييه for my upper eyelid الفوق استعملت الشوكليت بار، وفي الترانزيشن درت شوكليت بار، في هنايا درت جيفري ستار اندروجيني، وتحت العينين درت مورفي. هايلايت ديال بيكا Moonstone is my favorite. اوكي دابا غادي ناخد لايلاينر اللي توسخ ليا. غادي ناخد لايلاينر. ميرسي ايمان سي جونتي. Merci. Merci البنات merci. ايلاينر ديال سيفورا. ما تهزي عيونك من التعليقات، راه ما غادي ندير حتى شي حاجه الا بقيت حاضي غير التعليقات. Candia Choco, j'utilise le... Pour mes sourcils, j'utilise un petit pinceau plat avec le l'Aqua Brow Gel Makeup Forever. Foundation. My foundation is Born This Way from Too Faced. My color is nude. درت بثلاثه ديال لي باليط ميمي. الاولى اللي درت بها الديغرادي ديال الشوكليت بار، الثانيه اللي درتها في لا بوبيير هنايا جيفري ستار اندروجيني، وتحت عيني درت مورفي.
Il est là le l'eyeliner d'El Sephora. C'est celui-là. Le seul problème avec ça, c'est qu'il n'est pas waterproof. Mais c'est le plus noir que j'ai utilisé. Le green même ما باينش بزاف في لا كاميرا راه كاين في le coin interne. Le vert درتو c'est très très discret, c'est pas un vert qu'on remarque tout de suite. انا ما بغيتش عاوتاني يجي باين بزاف. اوكي ميرسي البنات. اوكي نديرو الرميشات ولا ما نديروش الرميشات؟ الناس هادو لا ميرسي سامية حبيبه سي جونتي. Pour les lentilles les filles غادي تمشيو لاباج سميتها غيزي بيوتي كتكتب جي اش اي زد واي بي او ا يو تي واي غيزي بيوتي. غادي تطلعوا راه غادي يبان لكم دوطخ فيديو دي لايف الاخرين اللي كنت درتهم. غادي يخرجوا لكم دوطخ بوست اللي كنهضر على دوطخ برودوي. كنهضر على لي برودوي د الحشبان، كنهضر على البرودوي ديال لي برايمر، كنهضر على لي لونتي. يعني غاخذوا كيما ديما كنقول لكم البنات، خذوا واحد 5 دقائق طلعوا هبطوا شويه في لاباج راه غادي تلقاو دي تروك. الاسئله ديالكم كلهم غادي تلقاو لهم لي ريبونس. الوغ الرميشات غادي ناخذ لا كول اللي واخا كانت عندي في الصاك وكنت عند مريم ما لقيتهاش، ما بانتش ليا جو نسي با بوركوا. حاسه براسي ما غاديش تعاود تبان لي دابا. فوالا سي لا كول ديال غيفون، سي اون كول ديال الشفار كحله. Va faire ton ménage والله c'est mieux. Écoute, si pour toi une femme وانت مرا كتصلح غير الميناج، شنقول لك، حسن عوان ماماك وخواتاتك وحسن عوان مراتك، باسكو ما تنساش كل المراه انسان بحالها بحالك، عندها مخ بحالها بحالك، كتفكر بحالها بحالك. وديك اللي انت غادي تنوض تقول ليها نوضي تصلح لك غير الكوزينه وتصلح لك غير الميناج، راه هذاك كتلقى واحد الراجل اللي تكرفص وخدم وجمع الفلوس باش يقريها وباش يوصلها للبلاصه اللي واصله فيها هي. تلقى ماتي هي تكرفصات عليها باش تقريها وتوصلها فين هي وصلت دابا، باش تجي انت كرجل تقول ليها سيري تجمعي، سيري طيبي. تمام. شامبين بوب مازال ما جربتش شامبين بوب، كيقولوا عليه زوين ولكن ما عمري ما جربته. Merci Manina. Un fond de teint, un mat teinte et une poudre un peu plus foncée, c'est ça. En fait, tu prends un teint qui est la teinte de ton cou. Ou un bronzer, un tout petit peu plus foncé, oui. Merci Marouh. Merci Manina. هذا راه ماشي ايلاينر، هذا راه لاكول.
ماسكارا كندير باتر دان سكس ديال تو فيست. ميرسي فاتي حبيبه. الوغ نتسناو هاد لاكول تولي ان تو بتي بو كولونط، غتولي تلصق واحد شويه وغادي نحط لي فوسيل. دابا كنقلب غير على الكتاف باش غادي نحط لي فوسيل، ما عرفتش فين درت. ميرسي امال. ميرسي نينا سي جونتي. الوغ النتاف اين هو النتاف؟ ما كاينش النتاف. j'ai mis ça. كونتورينغ وي دايره الكونتورينغ ما دايره خفيف. تيلا ريزوي واش الا كان شعري كحل وانا بيضه شويه الى لون باش نعمر لي سورسيل. ديري لو مارون لو بلو فونسي اللي تلقاي، ولكن ما ديريش النوار. النوار انا كيجيني كيقصح الوجه ديال المراه. حطيتو جبدتو، جو سي كو جبدتو، ولكن فين درتو الله اعلم. جو سي با. il est là. Morphe palette. I don't have many Morphe palettes. Like, I don't think c'est pas la même qualité que Jeffree Star par exemple. Ou la Juvia's Palace. Qui est beaucoup plus pigmenté. كاين شي لوان عند مورفي صراحه صافو غيان دو تو. شوفي غير لي جون عندهم ايتو، راه الا بغيتي تعرفي الماركه مزيانه ولا لا شوفي الصفر عندهم كي داير. الا صوتيتي الصفر وبان لك باهت عرفي كو البيغمونطاسيون لي با لا. ليش ما تحجين عربي حتى نفهم؟ واحد حجي انت العربيه هي الاولى باش نفهمك. من فضلك اعملي خضر للناس اللي حاضر للناس كاين بزاف ديال الناس. الوغ جو بونس هادشي بدا كينشف. اون فا فوار الا بغى يشد لينا. الوغ قلت لي القضيه هنا شي حاجه واصله واحده هنا. بون جو vais regarder ça après. اللي ما بغيناش براحة من فضلك عشان افهمك. ممكن انا كنهضر بالمغربيه، كنعرف نهضر غير بالمغربيه. Mascara Saint Laurent c'est le top, il me fait des faux cils, mais problème c'est qu'il sèche vite. Ah, moi j'utilise le Better Than Sex. كنعرف نهضر بالمغربيه، يعني ما الا ما كنتيش غتفهمي العربيه المغربيه سي نورمال كو عادي ما غاديش تفهميني. anti-cerne qui bane foncé, ouais, juste à cause de la lumière. Mon anti-cerne qui bane foncé, j'ai l'impression qu'il bane plus clair là. Ah, tiens, ça reste une question de goût peut-être. Moi j'ai l'impression qu'il est trop clair. La colle ديال les fossiles ديال Revlon ياك Revlon. يلاه كانت هنا، يلاه كانت في يديك البنات شاهدين، ما عرفتش فين حطيتها. المهم تيكمل لايف. لا هي
Les fossiles, c'est de AliExpress. C'est pas une marque connue ou quoi. C'est juste un truc de chinois. بيبا حبيبه كون كنعمل تحضر ما غاديش تكوني في اللايف دابا كتهضري. راه ملي كيتحضر الواحد من اللايف كيتحضر في خطره واحده ما كيرجعش. دونك دابا غادي ندوز شويه غير على لا لين ديال لي فوسيل باش ما تبقاش باينه بلايلاينر. ميرسي نرمين حبيبه سي جونتي ان شاء الله علاش لا. واذا هي العارضه هي العشاء الا كان وجد لك العشاء هي نجي نتعشى معاك. Parc Mune. Mais est-ce que c'est une question de cerne, genre, comment dire, c'est gonflé ou là c'est une décoloration de la peau? Est-ce que t'as un sous-ton qui est vraiment bleu تحت عينيك ولا؟ ما عرفتش فاتحه حبيبه مازال ما درتش البيغمونطاسيون الحجباني. ميرسي منى حبيبه ديالي. Une bonne marque de fond de teint. Merci Camélia. Ce que j'utilise dernièrement, ça fait environ une année que je l'utilise, c'est le Born This Way de Too Faced. J'ai pris le Marc Jacobs, mais franchement, il n'est pas aussi bien. Eyeliner Sephora. Alors, je prends mon mascara. Better Than Sex, le waterproof. البنات شنو ندير فمي؟ يلا من دابا فوطيو ليا شنو ندير لون في لا بوش. Comment t'as appris le maquillage? C'est une passion, Lily. C'est une passion depuis toute petite. Je suis passionnée pour tout ce qui est couleur, tout ce qui est création. En fait, شفار ما لاصقينش وانا خدامه كندير في الماسكارا. كان كيعجبني نرسم، كيعجبني اي حاجه فيها د لا كرياسيون كتعجبني. Rouge bordeaux, marron, parce que بقى لي غير فمي دابا. ما عنديش حف صاحبي راه غادي نخلي اللايف نبوستي. Rouge à lèvres bleu, non. La couleur de tes cheveux noirs bleutés ou la ride noir glacé, c'est du noir bleuté. واش ماسكارا better than sex. اياها هاجر. موف ناري موف زرق ومارون نود. اجي تعشاي مرحبا صافي انا جايه. Non mais le bleu je veux quand même garder ça un peu فهمتي بعقلو. You talk a lot. You just want to see how you put your makeup. I think you don't have to answer the comments. I like answering some comments. That's not the thing. But if you think that I talk a lot, you know, I always leave like my video posted, so you could scroll up, down, كيما بغيتي. Alors, sont pas convaincus des contractions de peau à cause de la fatigue. Même si je me repose, je dors tôt. Ah, alors là, j'ai pas d'idée. Voilà. Purple. I thought about something. Je suis un peu plus neutre. Voilà, un nude ou là un brun. ما بغيتش un violet ولا شي حاجه اللي ليلى حبيبه ما كتلصقيش الشفر على الشفر ديالك كتحطيهم على لابو. Merci Angie. Alors, j'ai quoi comme couleur? J'ai dit là. هذا هو اللي درت لا dernière fois درتو في راس العام.
Sinon j'ai du marron, j'ai un marron très foncé. لا هذا بوردو ديال ماك. Non, là c'est du rouge. Merci Merima حبيبة. عندي هذا c'est un marron mais une couleur comment dire froide. C'est un peu grisâtre, c'est un marron grisâtre هذا. ها هو الزرق اللي بغاتو. ها هو الزرق لكن ما غاديش نديرو. Sinon on dit le Viva Glam, c'est top le Viva Glam, j'adore. تكيجي زوين صدن بون مين. عندي مشكله مع الايلاينر والماسكارا كيف ما درت ليهم كينزل لي تحت العينين. بدلي البرودوي غادي تكون عندك une question ديال الحساسيه. خليت لي فيفا غلام دو كوتي. هذا سي فيولي لا تو ماتش. الماسكارا هي الماسكارا. Better than sex. Merci Zouzou, c'est gentil. Alors, j'ai quoi encore? هذا اللي قلت لكم هذا تو زوين, c'est un marron très très foncé. Ça donne un effet très très glamour aussi. Je peux mélanger ça avec du rouge au fait. Ça pourrait donner un truc bien. هذا ونديرو un petit dégradé مع du rouge. علاش اختي عنقي كي جاك؟ Donc je fais un petit dégradé, je me dis entre le rouge et le brun. من ليبيا حاولي تتكلمي عربي خاص نتكلم عربي بصح عندك صح. جلوسينود ما بغيتش العود سخانه. Non, mamie Habiba, je suis pas du tout proche de Marseille. Merci Youssef. بقيلا صافي نبقى نديرو الديغرادي ونصدعو راسنا غادي نديرو الفيفا غلام وغادي ندوزو للارض. وانتي كتخربقي في وجهك علاش والله حتى كنتي في سرا حبيبه. انا راه ما كنديرش المكياج باش مزيانه. ها اللي فهموا البنات راني شوفوا راه كندير المكياج كنحبس اللايف كنتصور كنمشي نغسل وجهي. اللايف راه كنديرو لكم ماشي كيسيون ديال زوينه خايبه زيانيتي خيابيتي. واصلا هذيك اللي غادي تشوف اللايف ديالي د المكياج وغتبغي دير بحالي راه ماشي لابد باش تزيان حقاش بغات تماكي. كاين مشكل بالبرد كيتقشر ليا. هاجر حبيبه خاصك تداومي لي لا كريم هيدراتونط و لي غوماج. وي داكشي اللي غادي ندير لو نود بي بور لي ديغرادي اون فا فير سا اون اوتر فوا. جو بو با فير بليزير ا تو الموند البنات. ربي يخليك امانينا. مرحبا بك بيرل دوسي. Tu peux t'abonner à ma page, il y a tout plein d'autres vidéos, je suis live tout le temps. Donc si ça t'intéresse, marhaba. Alors, je vais prendre un pinceau, un pinceau اللي غتقني. فصيح بالعراق ما نفهم ولا كلمه ما كنعرفش. خاصني نبقى نطلع معايا شي وحده في اللايف تبقى تشرح لهم العربيه الفصحى. غنديروا النود قالك بغاو النود اش غادي ديري؟ غادي ناخذ واحد الكونسيلر عندي الا لقيناه الا ما لقيناهش تعافر معايا. Alors dans ce cas, ce que je fais, غادي ناخذ
Pour la colle, Wassou, il t'a répondu déjà. Là, c'est Smith Revlon. Alors, je vais prendre un concealer marron foncé. Enfin, plus foncé que ma peau. D'accord. Je vais le travailler un peu fidi. سمحي لي درت سكرين ما عجبتني حتى نصيفطها. ما كاين مشكل هاجر، ما كاين مشكل. مرحبا مانينا حبيبه. الوغ غادي كيما قلت لكم خديت الكونسيلر بران فونسي. C'est juste un mini contouring pour les lèvres à Iman. Voilà, je prends le reste. سخفتيني. غادي ناخذ الفيفا جلام. D'abord le poser ici. Je dois juste appliquer ça avec ce que faut mettre dans le nez. Merci Lydia, merci. C'est juste pour améliorer un tout petit peu la forme de mes lèvres, en fait. C'est pas nécessaire. Hein.
نخبيهاش سناني كاع دوتو انا اخر وحده نخبي سناني. بالعكس دائما كيقولوا لي سنانك عوجين وديري لهم هادي وديري لهم هادي، كنقول لهم تفرضوا ليا ونقد سناني ما كاين مشكل. بالعكس انا الصراحه الطب ديال الاقتناع يعني جو فوا با دو تو علاش غادي. بالعكس كنضحك وكنكركرت كيقولوا لي البنات حبسي الضحكه صافي حبسي الضحكه. قولي في خاطر الخواطر وخناين تفاك. لا ما انا كنقول لكم ما كيعجبنيش البنت واخا تكون شعرها كحل ما تراسيش حجبانها بالكحل، ما كيعجبنيش انا ما عرفت. فوالا صافي بركه مطليان. عندي واحد المشكله هنا. ميرسي اسينات، ميرسي البنات. الوغ ما غاديش ندير الفيكساتور لان غادي نكمل لايف، غادي نمشي نغسل وجهي. نطلقوا الشعر نشوفوا هادشي كي غادي يجي. ميرسي انايس. Les fossiles ils ont pas de marque, c'est un truc de chez AliExpress. Merci les filles. عرفت هاد الشعر هذا ماشي حتى شي فورمه. Pchit, je vais pas le mettre parce que je vais laver mon visage après. وهبطت شعري ما بقاش باغي يدير لي الفوكس على وجهي. وهي ناري. شفتو ما عرفت مالو غير والو بين لي وجهي. كملت البنات ولكن التليفون مع كملت معاه مابقاش باغي ولا بغى يبينني بيضه بزاف، باغي يصفرني هكا مازال عرفتش. وايلي حنا نقصنا في الضو نزيدو نقصو في الضو. بقالي والو نطفي الضو كامل كاع. My hair color is blue black. ميرسي زينب حبيبه. منين انتي؟ انا من المغرب. شو كنرجع اللور كنولي انسانه، كنقرب كنولي صفرة. ميرسي ديدا سي جونتي. ميرسي ريزلان سي جونتي ما شيري. لا لا ناتورال حسن كله وفي مكياج. Je suis encore plus jaune comme ça.
التليفون عيا صافي كيقول لي حبسي اللايف. لا ما غادرتش الفيكساتور لان غادي نوض نغسل وجهي. كي تجي لبيزونسون قولي لي نعرضك ربي يخليك انا سي جونتي. مساء الخير. Mais ça veut pas. Ça veut pas alors. Je baisse les bras. ميرسي أسينا سي جونتي حبيبه. واخا هكاك عطا الله زين في المغرب تبارك الله المغربيات فنات. بيبا عندي الروينه في الطاوله د الماكياج. ميرسي فوفول. لا سي دي لونتي. يلا البنات بانوا لي ما بقاش لي كيسيون بزاف، تهلاو لي فراسكم. اللايف غادي نخليه بوستي كالعاده. بالنسبه للبنات اللي اول مره كيجيو في اللايف ديالي مرحبا بكم. ما تنساوش ديروا ابوني لاباج راه سميتها غيزي بيوتي، كتكتب GHEZYBEAUTY in English for others that can't understand. If you are here for the first time, welcome. I do live videos as much as I can. You could go to my page. It's Rizy Beauty, written in French, but it's GHIZYB Beauty, BEAUTY. And be sure to check the notifications button so you could get a notification every time that I'm live. تخلطوا عليا اللغات ما كاين مشكل. Pour les gens qui parlent en français, alors je vous dis bienvenue si vous êtes nouvelle, et puis n'oubliez pas de vous abonner à la page. C'est Rizy Beauty, ça s'écrit en GHIZYBEAUTY. Activez les notifications si vous voulez être notifié à chaque fois que je suis en live. Et puis merci pour tout. What is number of فيفا غلام دو ديال الماك؟ ما كتجاوبينيش انا حبيبه صبري معايا، راه كلشي كيكومونتي وانا بوحديتي وخاصني نكومونتي خاصني نجاوب راه. بالنسبه للبنات اللي باغيين لي زانفورماسيون على الفون دو تان، على لي بودر، على لي برايمر، على لي لونتي، على البرودوي الحجبان، كلشي في لاباج. غادي تمشي لاباج غادي دير لها جيم، غادي دير لها ابوني، غادي تهبطي تلقاي كلشي. ميرسي ناديه حبيبه. هذا ما كان قالت لي غير الالمانيه حتى من لونجلي ولا تعكل ليا حتى المهم بديت كنقلب من اللغه قالت لي غير الالمانيه ولكن ما غاديش نتلاح ليها. Merci. So, till next time. Puis, Allah offre. Puis, même si je vous l'ai pas dit avant, bonne année, tous mes meilleurs vœux. Inch'Allah, cette année, on entame une nouvelle page sur ma page, une nouvelle page sur ma page. Bah oui, c'est ça. On essaie de nouvelles choses. Inch'Allah, on hide alina. Les gens m'amènent dans le bas pour rien. Et till next time. Bye bye.